تفتكر في حد في التاريخ لقى إن الأرض مش كفاية وقال لأ، أنا هسيب اسمي على الشمس نفسها؟ في العصور الفرعونية كان في ملك اسمه إخناتون، مش بس حاكم عادي، ده راجل قلب ديانة مصر كلها وقال مفيش غير إله واحد، آتون، إله الشمس. إخناتون كان بيحط صورته مع الشمس في كل نقش وكل حجر، لكن هنا بقى الجنون. المؤرخين بيقولوا إنه خطط يبني نصب ضخم يعكس ضوء الشمس عشان أي حد يبص للسما يلاقي اسمه بيبرق. الفكرة ما اكتملتش، لكن أثرها ونقوشها لسه موجودة في تل العمارنة، شهد على حاكم كان نفسه يخلي الشمس نفسها تشهد إنه عاش. إيه رأيك لو كنت ملك كنت هتسيب بصمتك فين؟ على حجر، على قصر، ولا على الشمس؟ سيب رأيك في الكومنتات وما تنساش اللايك والشير عشان نوصل لأكبر عدد من الناس. كان معاكو معلومة على السبورة.